بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وأنزل على عبده الفرقان، والصلاة والسلام على من بعث بالهداية إلى سبيل الجنان، وعلى آله وأصحابه اتباعهم نجاة من النيران. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وخير الأمور عوازمها، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، يقول جميع طلاب التكليف في الحديث بدار العلوم فاتني جغلات كورة رامغاد، نروي المجلد الأول من الجامع الصحيح للإمام البخاري رحمه الله تعالى قراءة وعناية عن الشيخ الفاضل المحدث الجليل أستاذنا النبيل الشيخ زين العابدين البيشنبرفوري رحمه الله تعالى، نور الله مرقده وجعل الجنة مثواه. وأيضا قراءة وإجازة عن الشيخ الفاضل المحدث الجليل أستاذنا المكرم الشيخ صالح أحمد الجلالابادي حفظه الله تعالى وأدام ظله علينا، آمين يا رب العالمين. قال حدثنا وأذانا الشيخ العلامة شهاب الدين رحمه الله تعالى قال حدثنا وأذانا الشيخ العلامة عبد القيوم الجعجعي رحمه الله تعالى قال حدثنا وأذانا الشيخ العربي والعجم الشيخ العلامة السيد حسين أحمد المدني رحمه الله تعالى قال حدثنا وأذانا شيخ الهند الشيخ العلامة محمود حسن الديوبندي رحمه الله تعالى. وأيضا نروي المجلد الثاني عن أستاذنا المكرم فضيلة الشيخ المفتي يوسف حبيبي سليم القاطعاوي بارك الله في حياته قال حدثنا وأجازنا الشيخ العلامة أحمد الشفيع الجعجعي رحمه الله تعالى قال حدثنا وأجازنا شيخ العرب والعجم الشيخ العلامة السيد حسين أحمد المدني رحمه الله تعالى قال حدثنا وأجازنا شيخ الحين الشيخ العلامة محمود حسن الديوبندي رحمه الله تعالى قال حصلت لي الإجازة والقراءة والسماعة عن حجة الإسلام قاسم العلوم والخيرات الشيخ العلامة قاسم النانوتوي رحمه الله تعالى وعن حجة الخلف والسلف فقيه الزمان رشيد أحمد الجنزوحي رحمه الله تعالى وعن الشيخ مزهر النانوتوي رحمه الله تعالى كلهم قالوا حصلت لنا الإجازة والقراءة والسماعة عن الشيخ العلامة الشيخ عبد العزيز الدهلوي رحمه الله تعالى قال حدثنا وأجازنا الشيخ مسند العلم العلامة الشيخ ولي الله المحدث الدهلوي رحمه الله تعالى قال حدثنا وأجازنا الشيخ العلامة أبو طاهر محمد بن إبراهيم بن الحسن الكردي رحمه الله تعالى الوالد الشيخ العلامة إبراهيم بن حسن الكردي رحمه الله تعالى قال حدثنا وأجازنا الشيخ العلامة أحمد بن محمد الكشاشي رحمه الله تعالى قال حدثنا وأجازنا الشيخ العلامة أحمد بن عبد القدوس السناوي رحمه الله تعالى قال حدثنا وأجازنا الشيخ العلامة شمس الدين محمد بن أحمد الرملي رحمه الله تعالى قال حدثنا وأجازنا الشيخ العلامة زين الدين زكريا بن محمد
محمد الأنصاري رحمه الله تعالى قال حدثنا وحدثنا الحافظ أبو الفضل شهاب الدين أحمد بن علي بن حجر المشهور بعلامة بن حجر الأسقلاني رحمه الله تعالى قال حدثنا وحدثنا الشيخ العلامة زين الدين إبراهيم بن أحمد الثالثي رحمه الله تعالى قال حدثنا وحدثنا الشيخ العلامة أبو العباس أحمد بن أبي طالب الحجار الدمشقي رحمه الله تعالى قال حدثنا وحدثنا الشيخ العلامة سراج الدين حسين بن المبارك الزبيدي رحمه الله تعالى قال حدثنا وحدثنا الشيخ العلامة أبو الوقت عبد الأول بن عيسى الهروي رحمه الله تعالى قال حدثنا وحدثنا الشيخ العلامة أبو الحسن عبد الرحمن بن المدفر الداودي رحمه الله تعالى قال حدثنا وحدثنا الشيخ العلامة أبو محمد عبد الله بن أحمد السرقسي رحمه الله تعالى قال حدثنا وحدثنا الشيخ العلامة أبو عبد الله محمد بن يوسف الجابري رحمه الله تعالى قال حدثنا وحدثنا الإمام الإمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين بالحديث أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن مغيرة بن بردزبة الجوفي اليماني البخاري رحمه الله تعالى رحمة واسعة واللهم انفعنا بعلومهم وفيوزهم أجمعين آمين يا رب العالمين. قال الشيخ الإمام الحافظ في صحيحه باب قول الله تعالى ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن آمن بني آدم وقولهم يوزن. وقال مجاهد القسطاس العدل بالرومية ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل وأما القاسط فهو الزائر. وبه قال حدثنا أحمد بن إسكاب قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. آمين يا رب العالمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد خاتم النبيين وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.